ملي تجي تشكر شي واحد ديما خلي في فمك واحد الجملة لحد الان. ظريف، الله يعمر لي الدار، لحد الان. يقدر غدا يصدمك، غدا يعطيك واحد الصدمة واعرة وما تقدرش تمشي تعاود ليهم، حيت الا مشيتي عاودتي لهم غيقول لك والبارح كنتي كتعاود لينا عليه ظريف الله يعمر لي الدار، ما خليتي ما قلتي فيه. لا، ظريف الله يعمر لي الدار لحد الان، غدا الله اعلم. والله ما كذبتي يا اختي، ديما خليو في الفم ديالكم لحد الان، وزيدوا عليها لحد الساعه. داك السيد الله يعمرها سلعه او ديك السيدة الله يعمرها سلعه، ولكن ردوا البال لحقاش الانسان حاله احوال. قدر دابا اليوم راه معاك زوين، ولكن غدا اللي يقدر يتقلب عليك، وانت déjà قلتي بان داك السيد الله يعمرها دار، كيفاش غد لي غتقول لهم بانه داك السيد راه خايب؟ راه ما جاتش، غيقول لك انت بانك انت هو اللي خايب. هاد السيدة هادي اختي تبارك الله عليك، وردوا البال شنو تقولوا. ما تقولش ديما هذاك السيد الله يعمرها دار، ديما قول لحد الساعة هاد السيد راه معايا الله يعمرها دار، ولكن من بعد ما هنا الغد ليه الله اعلم.